بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. أختي الكريمة، اليوم عندنا وصفة وهي المرض لاغريب، يعني للزكام 100%. عندها يومين ويبرى الإنسان. نبدأ في مكونات الوصفة. عندنا نصف رطل من السكر، عندنا القرنفل الطيب، وعندنا وحدة زنجبيل، وعندنا زوج عيدان من القرفة، عندنا 3 حبات قارص، وعندنا زوج حبات كبار من البرتقال. تحبي ديري 3 ولا حتى 4 حبات، ما فيش مشكل. وعندنا ريتلة نتاع الماء، ريتلة تاع الماء. نبدأ في تحضير الوصفة على بركة الله. عندنا البرتقالة، هذه برتقالة تقسميها على 4 كما هاك. تقسميها كما هاك، يعني البرتقالة تقسميها على 4، وحبة الليمون يعني هي القارص ثاني تقسميها إلى 4. كما هاك. تبداي اختي الكريمه، انا عندي درك الوصفه تاعي راهي واجده باش ما نطولش عليكم. انا وصفتي راهي واجده، ها هي وينه. تفرقي الريتله تاع الماء، ديريها في كاسرونه كيما هاك، تفرقيها ديريها تطبخ يعني تتغلى، وتفرقي عليها المكونات هذو، البرتقال والقارص يعني الليمون، وبعدين تزيدي عليها الزوج تاع القرنفل تاع القرفه، وتزيدي عليها نصف رطل تاع السكر، وبعدين تزيدي عليها نص ملعقه نتاع الطيب القرنفل. تفرقيهم الكل في هذاك الماء، وتخليهم يطبخوا مده 20 دقيقه، يعني يتغلاو يطيبوا يعني كي المعجون، كيما الكوفيتير. وبعدين بعد تطفي عليهم النار. انا الوصفه تاعي هاي واجده قدامي، هاي الوصفه كيما راكي تشوفي اختي الكريمه، هاي عندك. ها، والماء لازم تخلي فيها الماء، ينقص الماء، تعود غير نص ريتله بعد ما يطبخ. تفرقيه كيما هاك، راكي تشوفي اختي. تعمري الكاس، وبعدين تفرقي عليه الزنجبيل، تفرقيه عليه وتشربيه مع الليل، تشربيه سخون
هذا والله العظيم غير راني مجربته، ما نروحش كل الطبيب على لا غريب، يعني على على الزكام. عندي دواء تاعي هذا سبيسيال، هذا اللي نشربه انا على وراح يجيكم شويه، يعني شويه حامض، بصح راه فيه السكر. وزيدي عليه، كي تزيدي عليه الزنجبيل هذا راه يجيك شويه حار، وتشربي مده يومين يروح لك الزكام ل100%. انا تعرفوا الوصفه تاعي دائما مجربه ل100%. وقبل أن أختم معكم، ماذا بكم تدعموني باللايك والاشتراك الأحمر والضغط على الجرس فضلا وليس أمرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إلى اللقاء.